السلام عليكم. اليوم الغداء مالتنا دجاج بالتشريب الاصفر وتمن احمر راح اسوي وياه. التمن الاحمر راح اطبقه. انا احمس فص فلفل اخضر صغير وطماطة واحدة، احمسهم، من يذبلن اخلي المعجون. راح انزل التمن. صبيت له المي. التمن بهالصورة صار روعة. تمن عنبر يا بنات هذا. هذا غدانا هيك صار صراحة تمن احمر. انا خليت هاي شوية مثل الزينة، يعني مسوية كمية بس بالنسبة للتمن شوية خليت، وطيب بنفس الوقت. هاي جاهزة طبعا البزاليا البتشيز. أتمنى الاشتراك بقناتي واللايكات فضلا وليس أمرا.